يابا هذا مايك من المنطقة السورية الإرهابية دير الزور الأبية، من المنطقة الشرقية. أنيج أخت رعد بن دير الزور ابن الغبية، شلون تندق بالصقار هو تابع ليا. أنيج أمك واكل عرك السمك الشعيبية، أطوب زمك بدل بالأبية. أنت فرخ يا ابن القحبة تشهد ليا، يوم نشت أمك السكسية. الليلة أمك القحبة راح أحط بكسة الشبرية، وأنيج أمك على جسر المدفعية، واحط بكس امك الفسكيه، وانيج امك السحليه، واحط بكس امك يا ابن القحبه الشبريه. ابن بالوعة العرض كافي تنبح علي. اسمع ولك انتم اطفال وما تعرفون تشدون، ومن تتوازون تصيرون تشملون. لا انيج امهاتكم وين تفرون، وانيج امهاتكم على عيورتنا ابد ما تعودون، وحنا نبقى على امهاتكم الملوك الحاكمون، وخواتكم شرموطات تشهد لدساتنا وبالستون. انيج امك يا ابن القحبه وشم على كسمك يا ابن القحبه البسه مدري البسون. انيج امك بلوح الزيتون، انيج امك فتون، ابوس امك من بين العيون. ابن بالوعة العير اسمع ولك رعد بن دير الزور، ولك انت جاي يا ابن بالوعة العير تاخذ من عيورتنا الصيد. الليلة لا انيج امك يا ابن بالوعة العير واضربك بالحذاء اطيرك التكريد. انيج امك يا ابن القحبه وارق كسمك حالبيد. انيج امك واني عزمي من حديد، اضرب اير بكسمك يا ابن القحبه طيروا لبعيد. ابن بالوعة العير جيب لي اختك اني من بزازه بدي ارضى اريد. ابن بالوعة القضيب ابن حفاد الصعيد، اسمع ولك واني بشدي ابد ما اعيد، واختك القحبه راح تبدا بالقديد. ابن بالوعة العير ابن التقليد، اسمع ولك الرعد بن دير الزور، ولا لا اضرب كسمك يا ابن بالوعة العير بدير السقار. الليلة لا انيج امك يا ابن بالوعة العير واوشم على كس اختك الصغيرة يا ابن بالوعة العير صورة مراد على مدار. اختك القحبه الليلة يا ابن بالوعة العير صارت تنيك على السطح عند الجار. لا افك من كسمك يا ابن القحبه اير المختار، واير بكسمك الليلة صار. okay اتش دي in the box على قد اختك القحبه.